السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض سيدة الأكلات الملوخية. الحقيقة إن أنا أكلت الملوخية من إيد ناس كتير وأكلتها في مطاعم مختلفة، وكل مرة الطريقة دي للملوخية كانت هي اللي بتكسب. دي طريقة أمي للملوخية. كمان أنا جربت الملوخية بطرق مختلفة، ودايما الطريقة دي كانت بتبقى أحسن طريقة، وكانت الطريقة دي هي اللي بتكسب. ركزوا بس معايا في كل التركات اللي هقولها لأنها بتفرق في طعم الملوخية. أنا كارلا ودي قناتي كارلا في المطبخ. لو عجبتكم القناة دوسوا اشتراك ولايك. هنحتاج نص كيلو ملوخية. الملوخية أكون غسلاها ومقطفاها ومخرطاها بالمخرطة أو في الكبة. كمان هحتاج كوبايتين شوربة، أي شوربة بقى تحبوها، شوربة فراخ أو شوربة لحمة. حطها بقى كده على النار، لما تبدأ تسخن حطوا فيها نص راس توم مفرومين وقرنين فلفل مفرومين ومكعب مرقة. اقلبهم بقى كده مع بعض واسيب الحاجات دي تغلي مع الشوربة لمدة 5 دقايق. اجيب بقى كده الملوخية وانزل بيها في الشوربة، واسيبها بقى زي ما هي كده مش جنبها، هي هتقلب نفسها. لما تبدأ تغلي مع اول غلوة اديها تقليبة بسيطة جدا واسيبها تاخد غلوة كمان. مش عايزة اقلبها خالص عشان لونها الاخضر الجميل ده مش يتغير، وتفضل محتفظة بالعرق بتاعها وبطعمها وحلاوته. تقليب كتير للملوخية بيغير طعمها. وخليها تاخد غلوة واحدة واطفي عليها. اول ما الاقيها بكبكت كده من على الوش اطفي عليها على طول. لو خليتها تغلي كتير طعمها هيتغير وهتفقد حلاوتها. لو الملوخية متفرزة اول ما احطها في الشوربة اطفي النار واسيبها تفك خالص براحتها. بعد كده اولع النار تاني واكمل خطوات عادي جدا. اجيب بقى معلقة سمنة بلدي، لما السمنة تسيح انزل بيها بنص راس توم مفرومة. لو مفيش سمنة بلدي اقدر استخدم زبدة او سمنة نباتي، بس احلى طعم الملوخية ونفس وريحة تشموها من على اخر البيت هي الملوخية بالسمنة البلدي. ومعلقة صغيرة كزبرة ناشفة واديهم تشويحة. ما تقلقوش من كمية التوم. اشوح التوم كده لحد ما يبقى لونه ذهبي بس كده وارفعه من على النار. تعالوا بقى نصب الملوخية بتاعتنا. اللي عنده مشكلة ان الملوخية بتفصل معاه وبترقد جربوا الطريقة دي، وننزل عليها بالطشة بتاعة الملوخية. وما ننساش طبعا الشهقة. شموا بقى ريحة الملوخية وذوقوا طعم احلى ملوخية في الدنيا. انا ما زودتش اي بهارات ملح او فلفل اسود لان الشوربة بيبقى فيها الملح والفلفل الاسود. كمان مكعب المرقة بيبقى فيه البهارات والملح بتاعه. بعد ما نخلص الملوخية نقدر ندوقها، لو لقيناها محتاجة ملح او بهارات نقدر نزود. كمان الشوربة ما نزودهاش قوي في الاول عشان مش تبقى خفيفة. بعد ما نخلصها لو لقيناها تقيلة نقدر نزود شوربة لحد ما نوصل للقوام اللي احنا محتاجينه. يا سلام بقى عليها كده مع شوية بتنجان بدقة وفلفل مقلي. شايفين بقى القوام بتاع الملوخية واللون بتاعها، شايفين كمان العرق بتاعها. تعرض الملوخية كتير للنار
او ان احنا نسيبها تغلي كتير، ده بيخلي لونها يتغير وكمان بيخلي طعمها كمان يتغير. مجرد ما تبدأ تغلي نرفعها على طول من على النار. ما تنسوش وانتوا بتعملوها تذكروا الله وتصلوا على النبي عشان ربنا يحسن ما بين ايديكم. بألف هنا وشفا.